بيان الوغ بلا شك وصلتوا للدرس ديال نبيل الدكالي واللي عندكم في الصفحة 62. فوالا دونك وما فهمتوش وخصكم يعني ما فهمتوش شنو هي لا ستركتور، ما فهمتوش النص، خصكم الإجابة ديال لي كيسيون. دونك إلا كنتي كتقلب على هاد على هاد الدرس هذا، دونك هاد الفيديو هذا راه مخصص ليك. دونك ما عليكم إلا تتبعوا الفيديو حتى للآخر ديالو، لأن غادي نشرحوا توت لي كيسيون اللي كاينين تما. زائد واحد الحاجة قبل ما ننسى، دونك من هي أولا تشتركوا في القناة وتفعلوا يعني جرس التنبيهات وتبارطاجيو. دونك تبارطاجيو الفيديو مع الأصدقاء ديالكم باش تعم الفائدة دايما، وميم طون كتشجعوني أنا عاوتاني باش ننشر المزيد من الفيديوهات. الوغ ناخدو دابا التكست اللي عندكم تما. دونك نبيل الدكالي انجينيور اي ايموريست اون اوتو جيستيون. داكوغ الوغ نمشيو نشوفو التكست. بيان الوغ بلا بغيتو تلقاو التكست، دونك غتمشيو لهاد لو تكست اللي هو عندكم في هاد الموقع ديال يا بلادي بوان كوم. داكوغ الوغ نشوفو لو تكست. دونك لو تكست دونك دي لو تيتر، دونك هنا كاتبين انترفيو. دونك هذا سي اون انترفيو، تفهمنا؟ دونك سي اون انترفيو. الانترفيو هو واحد ليشونج، يعني دي كيستيون دي ريبونس اونتر واحد لو جورناليست، واحد الصحفي، افيك يعني واحد لانفيتي. داكوغ الوغ انطلاقا من لو تيتر غادي نلقاو بان نبيل الدكالي، دونك هذا هو لو تيتر، نبيل الدكالي انجينيور اي ايموريست اون اوتو جيستيوناج. دونك نبيل الدكالي سي ان انجينيور اول حاجه، دونك سي مهندس، اون بليس دو سا ايموريست يعني يعني كوميدي، و اون بليس دو سا دونك هو ان اوتو كي ترافاي دون لوتو جيستيون، يعني عنده واحد المقاوله. داكور دونك الا خديتو دونك ابخي لو تيتر ديريكتومون غتلقاو هذا كيتسمى لو شابو. Donc, باين donc le titre, le chapeau. Donc, une interview pour lui. Silhouette est un mix squelette et de silhouette et de faire du sport, c'est seulement au moment de courir derrière le métro. Ainsi de suite. Donc, غتقراو هنا غتلقاو quelques informations على هاد نبيل الدكالي. غتلقى c'est un jeune marocain, donc هو مغربي. C'est un talent de rire. دونك هي واحد الموهبه كوميديه. ما ميد ان بلاد يعني شي حاجه ماد ان مروكو، يعني شي حاجه اللي يعني تو جوست 28 طون، دونك عنده 28 عام. دونك هادشي كان فوقاش كان في 2010. داكوغ دونك دابا غادي نزيدو عليه 10 11 عام غتعطينا عنده 39 عام دابا. كروزوز اسونسيون انسي دو سويت. داكوغ غادي نهبطوا لتحت غادي نشوفوا واحد ليماج عندكم هنا دونك اكوتي دو تكست. داكوغ دابا حنا غنبداو لا كيسيون. دونك يا بلادي هذا سي ان جورناليست كي ترافاي دون في هذا لو سيت هذا. دونك هذا سي ان جورناليست كيطرح الاسئله. بارليفو دو فوتر باركور، كيسولو قال له هضرنا على لو باركور ديالك. دونك هنا غيبدا يقول جو سوي ني او ماروك الجديده، جي في لو برينسيبال دو مي زيتود. هنا كيهضر على لي زيتود ديالو لا فورماسيون ديالو بيان سور. Vous nous dites donc que vous êtes plutôt matheux de formation. Comment et quand l'art de rire vous a contaminé. دونك هضر هنا على البدايات ديالو في المجال الكوميديا. هنا كيهضر على يعني شنو كيخصص، يعني شنو هما المميزات ديال هذا السيد هذا في لو نيفو ارتستيك في الميدان الفني. هنايا يعني كيهضر على الباركور ديالو في فرنسا. دونك هنايا باينين. دونك هنا عندكم دي كيسيون بلوس دي ريبونس. ها هما دي كيسيون بلوس دي ريبونس. دونك انا ما عنديش الوقت باش نشرح لكم التكست كامل، دونك من الاحسن تقراوه. داكوغ تقراو التكست، تحاولوا تفهموا كيلكو مو، تفهموا غير لي نوسيون دو باز لي زيدي برينسيبال، وندوزو لي كيسيون دابا. الوغ السؤال الاول اللي عندكم تما هو انكم تجبدوا لي كومبوزون دو سيبور. الوغ ملي كنقولوا لي كومبوزون دو سيبور هو داك السيبور هذاك مناش مكون. الا عقلتو ديجا قلنا بان كاين لو تيتر، بدينا بلو تيتر، و ابري لو تيتر قلنا كاين واحد لو شابو. هاد لو شابو الدور ديالو ديجا قلنا بانه كيعطينا دي زانفورماسيون سور لو كونتوني دو لانترفيو، يعني الموضوع ديال لانترفيو. اون بليس دو سا كيعطينا دي زانفورماسيون على لانترفيوي. داكوغ ensuite عندكم لانتروديكسيون. دونك سي لا بروميير كيسيون. دونك غالبا داك لا بروميير كيسيون كتكون يعني لا بريزونطاسيون، يعني داك لانفيتي كيبريزونطي راسو كيهضر شويه على راسو انسي دو سويت. ensuite عندكم des questions des réponses. d'accord donc هذا الانترفيو بيان سور هو يعني عباره عن des questions et des réponses. ومن بعد يعني في التالي كاع يعني في غالب يعني لي زانترفيو كتلقى واحد لا كونكليزيون. دونك كتقول له كتروميرسي لانترفيو، كتشكر داك لانترفيوي على على داك الوقت اللي عطاك والى اخره.
D'accord, donc ركزوا على les composants شنو هما. Donc on voit le titre, عندكم le chapeau, les questions, les réponses, ou la conclusion, il y a le remerciement. دابا غادي نشوفوا هذاك داك الانترفيو يعني لا ستركتور ديالو. ملي كنقولوا لا ستركتور يعني ملي كنقولوا لا ستركتور هي البنيه ديال الانترفيو. يعني انا مثلا الا بغيت نكتب الانترفيو دونك شنو مطلوب مني، شنو هما لي زيتاب اللي خصني نتبعهم باش نكتب هاد الانترفيو. دونك اول حاجه قلنا دونك غتبدا عندكم هنايا شنو عندكم هنا، عندكم الا لاحظتوا لا سكريتور لا بريزونطاسيون دو لانترفيو، خاصكم نزيدوا واحد هنايا. دونك لا بريزونطاسيون دو لانترفيو يعني فين كتكون هاد لا بريزونطاسيون، كتكون تقريبا في الشابو وفي لا بروميير كيستيون. داكور، في الشابو في لا بروميير كيستيون. مزيان ندوزو لوكور كيكون عباره عن دي كيستيون اي دي ريبونس، دي كيستيون et des réponses. مثلا خدينا التيست غتلقاو لو باركور ارتستيك دو نبيل الدكالي وعلى لا فورماسيون ديالو، وكيهضرنا على المجال يعني الكوميدي بصفه عامه، كيفاش انه مثلا ولا كوميدي انسي دو سويت. وفي التالي يعني الا لاحظتوا غتلقاو هنا مثلا داك لي بروجي افونير، يعني شنو هما لي بروجي ديالو افونير. دونك هذه هي لا ستركتور ديال هاد الانترفيو اللي عندنا هنا ديال نبيل الدكالي، انجينيور ايموريست اي اوتو جيستيونير. داكور، دونك هذا هو لا ستركتور، هي البنيه ديال الانترفيو. مزيان، دونك عندكم واحد لو تكست تما. دونك الا خديتوا واحد لو تكست عندكم في انترفيوي اكسبورتاسيون موسى تراديكتور ابيت اون فرانس 20 ans دوبوي 20 ans. الوغ هاد لو تكست هذا غادي نلقاوه في لو سيت اللي خداوه منه. دونك لو سيت اللي هو فرونسي فاسيل، ها هو francefacile.com. دونك ها هو اكسبورتاسيون انترفيو، ركزوا لي على هاد الانترفيو. دونك هذا سي اون انترفيو. مزيان، ناخذوا لو تكست وغتلقاو ليميغراسيون ايميغراسيون. داكور، ايميغراسيون. مزيان، شوفوا لو ديالوغ دابا، ها هو لو ديالوغ. دونك الا بغيتو تخدموا لو ديالوغ راه تخدموا من هاد هنا. الوغ مزيان، الوغ الا بغيتو تخدموا هاد الانترفيو وتصنتوا عليه يعني سو فورم دان اوديو، الوغ هنايا غادي تبركوا على هاد البلاي هنايا وغادي تقرا. بغيتو تيليشارجيو عندكم هاد الايقونه هادي تيليشارجي، كتيليشارجي هذا عندكم في البيسي وتخدموا به. داكوغ، نشوفوا دابا لو ديالوغ ها هو اللي هو ترانسكري، ها هو. داكوغ، ها هو عندكم هنايا. نبداو بلا برومي كيسيون، شنو فيها. مزيان، شوفوا لا بروميير كيسيون عندكم هنا. لا بروميير كيسيون ها هي. دونك لا بروميير كيسيون، موسى تراديكتور habite depuis 20 ans et répond à l'interview d'un journaliste. دونك هنا عندكم الجورناليست وعندكم الانفيتي اللي هو موسى، هو مترجم traducteur. Alors la première question, journaliste, bonjour, merci d'avoir accepté de répondre à mes questions. Donc هنا اول حاجه كيشكر داك الانترفيو، كيقول له مرحبا بك، انا جيتي وعني وحنا سعداء انك مثلا قبلتي انك تجاوب على الكيسيون ديالنا. موسى كيجاوب قال له جو فوز اون بري، قال له هذا من دواعي سروري. لو جورناليست هنا غيطرح السؤال، غيقول له مثلا alors on va commencer tout de suite, c'est vous le voulez bien, ça fait combien de temps que vous étiez ici. دونك هنا كيهضر له على ملي كنقولنا لا بريزونطاسيون ولا كيعطي كيلكوز انفورماسيون على ديك لا بيرسوناليتي. موسى جو سوي ني il y a 20 ans maintenant. D'accord. هنايا عندكم journaliste et votre pays ne vous en trop. قال له هنا c'est un peu mais j'ai ma vie ici. D'accord. كيسولو الحياة ديالو قال له mais j'ai une vie ici en France. دونك غتكملوا لو ديالوغ حتى لتحت. داكوغ، غتلقاو تحت فيه موسى c'est moi qui vous remercie. دونك هنايا ها هو روميرسيا داك الانترفيو. دونك الا بغينا نجبدو بغينا نعرفوا لا ستركتور ديال هاد الانترفيو، دونك هي بسيطه. اول حاجه عندكم هنايا لو تيتر، دونك غتمشيو غتلقاو واحد لا بروميير كيسيون لي لو جورناليست كي روميرسيي لانترفيوي، والبارتيه الثانيه هو لو كور اللي هو في الوسط، هو هذا لو كور، هو هذا صافي، هو هذا هو لو كور. وبقات لكم لا ديرنيير هاد لا بارتي هادي التاليه كاع، هذه هي داك روميرسي عاوتاني اونكور اون فوا على فان لا كلوتور، هذه كتسمى لا كلوتور ولا لا كونكلوزيون، لا كلوتور دو لانترفيو يعني النهايه ديال لانترفيو. دونك عندكم لوفرتور ولا
le corps, les questions, les réponses, plus هذاك l'ouverture اللي كتكون le remerciement ديال l'interviewé. Et merci pour votre attention.